لو اطلع الرسائل الخزي والعار اللي بعثتها يا رغد بنتك بنت الخائن حسين كامل الي على الانستغرام، والله حتى بنات الشوارع الساقطات ما يتكلمون بهذا الكلام، مو حفيدة الرئيس اللي مسمية نفسها. أصبح الرئيس صدام حسين بالنسبة إلك يا رغد ولبناتك الساقطات اللي هن خلفة حسين كامل المجرم الخائن، أهل الجنوب، الناس اللي تقعد واحدة أنت منهم يا رغد، تتذكرين من تصيحي لهم شروقية؟ أنت بوحدة من الشقق موجود عندي وصلني الصوت والصورة إلك 58 ثانية، يعني حتى مو دقيقة. قسما بالله يا رغد إذا ما بطلتي الملاعب مالتك راح أنشر هذه ال 58 ثانية إلا أخليك تطمين نفسك بعد ما تشوفين شكلك الأحمر. أنت تكرهين العراق، أنت وحدة ساقطة حاقدة على العراق، أنت وبناتك الساقطات، بنات حسين كامل المجرم الخائن العميل. أنا مو نصاب، أنت النصابة يا رغد، أنت وبناتك. تتذكرين ايش قد خمطتي من قطر بحيث شيخة موزة طردتك من قطر لما عرفت شنو اللي صار، ومن الإمارات ومن المرحوم القذافي نسيتي، ومن الأردن والإمارات والبحرين، تمشين وتقدين، وسويت امبراطورية ايش كبر ايش عرضها بملايين الدولارات، ما كفاك حسين كامل وفلوس حسين كامل اللي بكتوها والفلوس اللي بكتوها بالطلعة مالتكم، بقيتي على قولة هذولا الايرلنديين بالعراق تقطين بالدول، ما قمت تقطين بواحد، دول كاملة تقطين بيها.